السلام عليكم. هل فكرت يوما في الشرنقة؟ هل فكرت في اليرقة التي تقوم بصناعة هذه الشرنقة؟ اليرقة تصنع شرنقة عجيبة، ثم تدخل فيها لتتحول بعد أيام إلى فراشة. فماذا يحصل داخل الشرنقة؟ الذي يحصل هو كالتالي: عربة بسيطة دخلت أحد الأقفاص، ثم تكسرت مكوناتها تماما، حيث جرى تفتيت كامل للعربة داخل هذا القفص، وتمزق المطاط والزجاج والتروس والحديد والمحرك وكل شيء. وإذا بنا بعد أيام قليلة نجد أنفسنا أمام طائرة عملاقة تخرج من هذا القفص لتطير في السماء. هذا بالضبط ما يصير داخل الشرنقة. فاليرقة تدخل إلى الشرنقة، ثم تفرز اليرقة إنزيمات هاضمة تهضم نفسها وتتكسر تماما، فهي تموت حرفيا، حيث تتحول إلى حساء من البروتينات، فتذوب اليرقة كليا. ثم تقوم بعض الخلايا المتخصصة القليلة المتبقية في الشرنقة، والتي فيها إرشادات التحول لفراشة، تقوم هذه الخلايا بتوجيه هذا الحساء لتتحول إلى فراشة مدهشة. نعم، تظهر من هذا الحساء فراشة كاملة بأجنحتها وأعينها المركبة وجهازها التناسلي ومنظومة الطيران والملاحة الخاصة بها، بمنتهى الإتقان وجمال الشكل. وكل هذا لم يكن موجودا من قبل في اليرقة. فليس في اليرقة أجنحة، وليس فيها عيون مركبة معقدة، ولا يوجد بها نظام ملاحي ولا جهاز تناسلي وظيفي، لكن كل هذا يظهر بمنتهى الإبهار في الفراشة الخارجة للتو من الشرنقة. فهي بالضبط كما قلت عربة بسيطة تفتتت وتحولت لطائرة عملاقة. والسؤال الذي يطرح نفسه هنا أمام كل عاقل: كيف تسمح اليرقة لنفسها بالدخول إلى شرنقة تعلم أن خلاياها ستموت بعد قليل في هذه الشرنقة؟ كيف تخاطر بحياتها بهذه الطريقة، بحيث يتحلل جسمها بالكامل؟ فهي وكأنها تدخل قبرها بنفسها. But a chrysalis, unless it represents a bridge to something yet to come, is really a casket. If you're a caterpillar, you're entering your own grave. Turning most of your body into a molecular soup would be suicide. So it wouldn't be any benefit at all to kill yourself unless you've got a hidden plan up your sleeve. Like, okay, I know I can go ahead and commit suicide because there's a new me waiting to happen. تخيل لو أن اليرقة ملحدة. تخيل لو أن اليرقة لا تؤمن بحياة بعد الموت. هل ستقوم بهذه المغامرة؟ هل ستدخل الشرنقة بنفسها؟ هذا محال. لو أقنعتها 1000 مرة أن حياتها الدودية البسيطة سوف تتحول إلى حياة جديدة مدهشة في السماء بأجنحة رائعة، فلن تهتم بهذا الكلام أبدا طالما أنها ملحدة. فهذه مخاطرة لا يقوم بها إلا كائن يملك غريزة تسبح بحمد الله وتسلم له في كل أمرها. اذهب لأعظم الجامعات وأعظم العقول وأعظم المعامل، وأعط كل هؤلاء ما يريدون من الزمن. هل يستطيعون جميعا أن يحولوا يرقة واحدة إلى فراشة؟ إذا كان منتهى حلم جامعات العالم ومنتهى الأمل عندهم في الحصول على شيء أبسط من البكتيريا بملايين المرات، ولا يملكون لهذا سبيلا. ما نحاول القيام به هو تشكيل شكل من أشكال الحياة يكون أبسط نموذج من أشكال الحياة، وسينتج شيء أخف وأصغر بملايين المرات من بكتيريا صغيرة حديثة. لا يقدرون على المجيء بشيء أبسط من البكتيريا بملايين المرات، بكل ما عندهم من علوم وأبحاث وجامعات ومعامل. فما بالك بفراشة مدهشة بأنظمة ملاحية وأجنحة رائعة الجمال وأجهزة معقدة ومعدة وسيقان وجهاز تناسل. سبحان الله العظيم وبحمده. تخيل كم من دليل على القدرة الإلهية تحمله الفراشة. وبالمناسبة، الفراش يظهر فجأة، فلا وجود هنا للانتخاب الطبيعي ولا لخرافة التطور. فالذي يحصل أن حساء من الخلايا الميتة تتحول فجأة إلى فراشة. Without foresight, it's highly unlikely natural selection would retain a destructive process like cell death. Now, cell death is programmed. It's not something that happens by accident. عندما تدخل اليرقة إلى مرحلة الشرنقة، فإنها في الواقع تكون في طريقها لرحلة برزخية تتهيأ بعدها لحياة جديدة. إن هذه المعجزة، اليرقة ثم الشرنقة ثم الفراشة، لهي إبهار من أعجب ما يكون.
كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. وحين يخبر الله عز وجل بحياة الإنسان بعد الموت، فإن هناك لفتة عجيبة، حيث يشبه سبحانه بعث البشر يوم القيامة بالفراش. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. فآية الفراش أمامك كل يوم، وسوف تبعث مثلها يوما. ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون. ويقول عز وجل: ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها. فالله الذي خلق السماوات والأرض وخلق كل شيء، رب البشر والفراش، قادر أن يعيد خلقك مرة أخرى كما أعاد خلق الفراش أمامك. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. بل إن إعادة الخلق أهون وأيسر. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه. فهل كنت تظن أن الله خلقك وأطعمك ورزقك وكلفك ولن يحاسبك؟ ذلك ظن الذين كفروا، فويل للذين كفروا من النار. ويقول عز وجل: أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ وهنا لنا وقفة مهمة، حاول أن تتدبرها. قلنا أن الشرنقة تقوم بإفراز إنزيمات تهضم بها نفسها، فهي إنزيمات هاضمة قوية تذوب بها الشرنقة تماما وتصير حساء من البروتينات، حيث تموت كل الخلايا ولا يتبقى إلا بعض الخلايا المتخصصة القليلة، والتي بها إرشادات التحول إلى فراشة، حيث تقوم هذه الخلايا بتوجيه الحساء لتشكيل الفراشة المدهشة. العجيب هنا أن الإنسان بعد أن يموت فإنه يحصل معه نفس الأمر تماما وبنفس الكيفية، حيث تخرج إنزيمات هاضمة من السائل الخلوي للإنسان بعد الوفاة، وتقوم هذه الإنزيمات بإذابة أنسجة الإنسان تماما، فيتحلل الجسد بكل خلاياه. وكما أن في الشرنقة خلايا متخصصة متبقية، فكذلك تتبقى في الإنسان خلايا متخصصة كما هي. قال النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث في صحيح الإمام مسلم: كل ابن آدم يأكله التراب إلا عجب الذنب، منه خلق وفيه يركب. وعجب الذنب هو آخر منطقة العصعص أسفل العمود الفقري، وهذه المنطقة المدهشة لا تؤثر فيها الإنزيمات الهاضمة، كما بالضبط الخلايا المتخصصة في اليرقة. وهنا السؤال: هل هذه المنطقة هي فعلا عبارة عن خلايا متخصصة؟ والجواب نعم، فهذه المنطقة هي التي منها خلق الإنسان. ففي أول الأسبوع الثالث من الحمل يظهر ما يعرف في علم الأجنة بالشريط الأولي primitive streak، وهذا الشريط الأولي هو المسؤول عن تشكيل الجنين، حيث يشكل الخلايا المتخصصة التي سيظهر منها الجنين في مرحلة تالية. وبنهاية الأسبوع الثالث من الحمل يبدأ هذا الشريط الأولي في الاختفاء تدريجيا، ويترك مكانه ما يعرف بالبرعم الذيلي كودوليميننس، ثم يبدأ هذا البرعم الذيلي في التضاؤل هو الآخر، ليتحول في النهاية إلى منطقة العصعص. إذن فالعصعص هو في الأصل الشريط الأولي الذي نشأ منه الجنين، فهو المكان الذي منه خلقنا كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم قبل 1400 عام. فهي منطقة خلايا متخصصة عجيبة، منها خلقنا وفيها سنركب يوم القيامة. كل ابن آدم يأكله التراب إلا عجب الذنب، منه خلق وفيه يركب. سنركب مرة أخرى ونخرج كما خرج الفراش، لكن الفراش سيكون ترابا.
أما الإنسان فليس أمامه إلا جنة أبدا أو نار أبدا. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. فرحلتنا ممتدة لننظر ونفكر معا في خطوات يسيرة نحو اليقين، فتابعونا في برنامجكم فكر معي.